وكي دايرين ناصر، هي راه قال لك اللي يربح يربح من نيته ولا من وليته. في هذا الفيديو ناصر ما جينا ندويو على واحد القضية ديال السلوقي الطويل فين يليق والقصير فين يليق وال moyen فين يليق. السلوقي اللي كيليق العقبة كي كيكون، واللي كيليق اللوطه كي كيكون، واللي كيليق الحيوط كي كيكون. هو ناصر ما العقبة كيليق ليها السلوقي اللي كيكون قصير ولا قليل. علاش؟ حيت السلوقي القصير في العقبة كتكون عنده الخطوة قصيرة وكيمشي كي التوكيمه، والنوضه كينوض خفيف، ماشي بحال السلوقي الطويل. اما طول الطريق ناصر الرماق كيليق ليها السلوقي اللي كيكون طويل. علاش؟ كتكون عنده الخطوة طويلة وكيكون كيصبر، وتا الضرب ديالو كيكون مجبد، ماشي بحال السلوقي القصير ولا السلوقي ال moyen وكيكون كيصبر طول الطريق. واما الحيوط ناصر الرماق كيليق ليها سلوقي ال moyen. علاش؟ كيكون كيدور مع الرنب كيف ما دارت، وكيليق ليها تا السلوقي القليل، ولكن ال moyen كيحكم على الرنب فيما دارت تيقول ليها انا لك. واللي خاصكم تعرفوا ناصر الرماق هو المليح راه كيقتل الرنب فيما كانت، في عقبه ولا فوطاق ولا في حيوط، وكيف ما بغى يكون هاد السلوقي قليل ولا قصير ولا طويل، يكذب عليكم الكذاب. هادشي اللي قلنا في الاول راه غير ملاحظة على رسلاق، كل واحد وفين يخدم. راه قال لك المراة والعودة ولدوا في كاع البلدان، والمليح راه كيقتل الرنب فيما كان.